استقطاب الملاعبين binationaux، ما جبناش اللي لازمهم يجيبوا. كل مرة يقولوا لا، ما هوش تونس اكبر منه، مش باش. يا ولدي اقنعوا، يا رسول الله، كل ملاعب مليار واحد نقولوا عليهم والله تونس اكبر منه، ما هوش باش. يا ولدي اقنعوا يا اخي، سامحني، باش تناسبوا انت ما عجبكش كلام وتغششت منه، هي في انت ماكش باش تناسبوا، سامحوني، معناتها راك مش باش تاخذ بنتك ولا مش تاخذ ولدك ولا شو اسمه، مش تاخذ مراة لولدك ولا شو يقول، فهم واحد ما عادش عارف حتى شو يقول. ما فهمت، يتغشوا منه، ماهوش اكبر من تونس وما نجيبوش. شكون خسر؟ ما l'équipe nationale، ما l'équipe nationale كي ما جابش لؤي بن فرحات وكي ما جبتش، ملف كبير هذاك، ملف كبير ما لؤي بن فرحات، وباش نتناولوه في قادم المواعيد نتاعنا اكيد. ما جبتش شو اسمه ما جبتش هيثم حسن. هيثم حسن، وفشلت معناتها في الملفات الكبرى الكل. في الاخر جبت لي راني خضيره متقاعد في كره القدم، جاي باش يضحك علينا الناس الكل. سامحني، شو عمل راني خضيره؟ ما هو كاش يلعب في cache-cache، معناتها الكره باش الكره تجيه ويهرب منها في المباريات الكل، معناتها يعطي بظهره الكره باش ما تعديليش. سامحني، جاي قايد في présence في مونديال وتفاصيل اخرى معناتها صارت بالجاء. شكون اللاعبين الكبار اللي جبتهم؟ انيس سليمان شنو عمل في المنتخب الوطني؟ ما عنده ما عمل. كان في الوديات. شو اسمه يعني يان فاليري شو عمل في المنتخب الوطني التونسي؟ ما عمل حتى شيء. في الاخر الكبار، الملاعبيه اللي ينجموا ينفعوك واللي ينجموا يفيدوك ما جبتهمش. سامحني، حتى سياستك انا في ال binationaux فاشله. على الاقل في الجزائر يجيب لك في ملاعبيه كبار، المغرب يجيب لك في ملاعبيه كبار، مصر، شو اسمه، l'Afrique تجيب، l'Afrique، la RDC جابت وان بيساكا اللي احنا ما عندناش حتى ربع نتاعو. غانا جابت سيمينيو. غانا جابت سيمينيو اللي ما عندناش الربع نتاعو. شو اسمه؟ ايو قبل. ايوه، غيره غيره غيره، معناتها هذه المنتخبات اللي اقل منا في الماديات وفي الاتحاد. معناها انت السياسات نتاعنا غالطه في كل شيء، وقلتها قبل باش نعاودها تو للمرة مليار. واحد والله صوته بالعبر، على خاطر يا رسول الله 5-4-3، هو heureusement مشينا بالمقلوب، heureusement ما بديناش ب8 وبدينا 7-6، heureusement بدينا ب5، معناتها 5-4-3، يعني هذا قداش؟ مش 12 بونتو، وكان نزيدوهم الستة نتاع زوز وديات التوالي، 18 في 4 ماتش، في 5 ماتشوات، في 5 ماتشوات رانا قابلين 18، رانا قابلين 18 في 5 ماتشوات بين تحضيرات وبين المونديال، 18 وسجلنا زوز كهو. راهي كارثة اللي صارت. راهو تو المنتخب التونسي اسوء دفاع في مونديال 2026، رانا تو في المرتبة 48 على 48 منتخب في الولايات المتحدة وكندا والمكسيك. كملنا في المرتبة 48. كملنا في المرتبة 48. ما تخطلكش 10 اخر ماتش. وقت اللي تشوف انت في ال social media الناس شنو تتحدث، معناتها ولات ناس تحكي بالشفقه على تونس وعلى المنتخب التونسي وعلى الكره التونسيه. اخواتنا في المغرب ولا في الجزائر ولا في مصر وفي الاردن وفي الكويت وفي حتى في الدول العربية اللي ما عندهم حتى علاقة بال football ولا يتندروا بينا. يا رسول الله، صحاح غالطين كموضوع اخر، هنا ماناش منبر نتاع فتنه، صحاح غالطين، ولكن لحقتونا باش ولينا معناتها مصدر نتاع سخرية. يا رسول الله، كابو فيردي خير منك، كوراساو خير منك، يا رسول الله بنما خير منك، في غانا ما ترشحش Coupe d'Afrique. هارا شو شوف غانا وين. يا رسول الله 48، من ثم تجيب الملاعبيه ما لازمهمش يجيو. المشاكل نعرفوا، المشاكل اللي صارت، وثم الملاعبيه اللي ونعرفوا شنو الملاعبيه اللي تحقرت والملاعبيه اللي تقال لها انت ماكش باش تلعب، وانت رانا جبناك يا فلان، جبناك من عدد وانت راك ما تقنعش. ثم مدرب يجيب ستة ولا سبعة ملاعبيه خرجوا من ال tournoi قبل ما تبدا. هذا صار راهو في stage تبرقه وما بعد stage تبرقه، ومسؤولين خلات ملاعبيه تلعب sous pression، قالوا محمد ربي اللي انت موجود هنا، ومسؤولين حكموا باش ملاعبيه ما جاوش. في بالكم ثم مسؤولين في الجامعة حكمت باش ملاعبيه ما جاتش l'équipe nationale، وملاعبيه de niveau، de calibre، de calibre اللي لازمها تصير. يسامحني، من انت باش انك تحطم المنتخب الوطني التونسي؟ شكونك انت باش تحطم المنتخب الوطني التونسي وتقول الفلان وفلان وفلان ما يجيش، وتفرض باش فرجاني وباش علي غرام وباش جبالي وباش غيرهم وغيرهم ما يجيوش، وباش الزعلوني ما يجيش، وباش علي معلول ما يجيش؟ يا سيدي، ما قلتوا علي معلول ما ينجمش يلعب في ال haut niveau، ما ينجمش يلعب علي معلول في ال haut niveau. اه شفناكم ال haut niveau، الزعلوني ما ينجمش، يان فاليري خير من الزعلوني، ما شاء الله. شفتوا سي منتصر الطالبي خير من برشا عباد، شوف ناس عمل سي منتصر الطالبي، شوف ناس الياس الصخيري، شفنا الياس الصخيري شنو اللي عمل في ال tournoi هذه. شفتوا ما شاء الله المهاجمين الجهابذه اللي عندنا، شفتوا les milieux terrain الجهابذه، باش ما تعيطش ال X وتفرض فلان وتفرض فلتان، وباش في الاخر رانا 48. يا رسول الله، الواحد قريب يبكي، رانا 48 على 48. تونس اللي بالامس القريب قبل حاتم نحكي بغصه، راهي تونس اللي خرجت العقربي، راهي تونس اللي خرجت الكعبي، اللي خرجت ذويب، اللي خرجت تميم، واللي خرجت ذياب طارق ذياب، اللي خرجت اسكندر السويح، اللي خرجت عايد الحمروني، رياض البوعزيزي، تونس اللي خرجت سامي طرابلسي وغيره. وغيره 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 وغيره. سامحوني الولاد، تعسفت عليكم، ما خاطر الواحد والله قلبه واجعه. راه تونس اللي خرجت جهابذه وخرجت اساطير في الكوره، توصل تلعب، يضحكوا علينا الناس كل، نجيو في المرتبة 48، تسجلنا 12 هدف في المنتخب الوطني. وراه اليوم هولندا، قسما بالله العلي العظيم، انتم ولاد لعبتوا كورة وتعرفوا، راهي تسيس فينا اليوم هولندا. راهي ال Japon وقت 4-0 راهي سيستنا. راهي ال Japon راهي يلعبوا ديقه ديقه. المحاسبة ثم المحاسبة ثم المحاسبة، وكل من أخطأ في حق المنتخب الوطني التونسي والمنتخبات الوطنية وفي حق الكرة التونسية والإجرام اللي صار في حق تونس لازم محاسبة اليوم قبل الغدوة. الناس اللي دمرت الكرة التونسية وخلتها في الحضيض عليها أن تحاسب عاجلا غير آجل. وأنا وعدتكم المرة اللي فاتت ووعدوكم غيري والزملاء الصحفيين، وهذا واجبنا مش مزية من عندنا. قسما بالله من اليوم فصاعدا لن نصمت في حق هذا الإجرام اللي صار في الكرة التونسية. قدور، اسمع قدور، انت لخصت كل شيء. نزيدك انا حاجة اخرى، راهي المشاركة هذه الكارثية نتاع المنتخب باش تخسرنا مراتب كبيرة برشا. شنو 70؟ بالعالم. احنا déjà 60. انت معناتها تو باش تولي في تصفيات كاس العالم الجاية في مجموعة حديديه مع منتخبات من الصف الاول. صحيح. ما عادش الاول، انت مش في ال pot الثاني ولا الثاني، وتنجم حتى الثالث، خاطر احنا تو 10 في l'Afrique، احنا اخر واحدة في l'Afrique ولا قداش مترشحين. الحاجة الثانيه لا، باش نوليو 12 13 في التصنيف الجاي. بالضبط، حتى في ال qualification تاع Coupe d'Afrique باش تولي صعيبه. اللي انت قبل كانت تجيك ساو تومي، انت باش تولي في نفس ال niveau مع ساو تومي، راهو تحب ولا تكره، رانا من غير ما نكذب على رواحنا. واكثر حاجة معناتها الواحد ما يحبهاش عندنا احنا التوانسه، وحتى كي سمعت تو معناتها زوز ولا ثلاثة قالوها، هزيمة مشرفة وهزيمة نبنيو عليها. ما فما في الكره هزيمة مشرفه. مشرفه. هزيمة مشرفة وهزيمة يعطيهم ناس. لازمتنا نبدلوا العقليه، تبدا من المواطن. العقليه تبدا من المواطن. انت اذا كان اليوم استانست بالخساره، السويد اللي هي من اضعف المنتخبات في l'Afrique اللي ما ترشحت اول كاس العالم عطتنا خمسه. السويد اللي عطتنا خمسه، اللي احنا عندنا ملاعبي العياري اذا كان اقنعوه شوية راهو جا معنا، معناتها راهو في نفس ال niveau. مع يعني قلت لك يتغشش مني، يقول لك مش اكبر من تونس، تقول عليك في ناس. نفس ما يعيطلوش. ضعفاء هذه بربي une fois pour toutes. اللي ما نجمش يجيب ملاعبي de qualité et de calibre قال شنو؟ ماهوش اكبر من تونس، هيك الجملة الخشبية اللي يحكي بها العباد الشعبويه. انت انسان ضعيف كمسؤول، انت مسؤول ضعيف، ما نجمتش تقنع انسان qualifié وانسان potentiel تجيبه لتونس. اليوم المنتخب المغربي اللي صار، علاش مصر اقنعت حسن وانت لا؟ ابراهيم دياز وقعدوا يتبعوا فيه ويمشيوا له ويجيوا. حكيمي. وعدي اللي جابته من فرنسا. ايه. لا، surtout ابراهيم دياز اللي كان قريب برشا انه يلعب في المنتخب الاسباني وينجم يلعب في يلعب في الريال راهو. يلعب في الريال ويلعب في الميلان ويلعب في المنتخبات الكبيره. قعدوا يتبعوا في الملف وال dossier وما سلموش jusqu'au معناتها انه الملاعبي ولا international. كانوا قاصين عندهم باش يجيبوا لامين يامال. اليوم خلينا نكونوا توانسة كل متفقين اللي هي هذه اسوء مشاركة في تاريخ تونس في كاس العالم بالارقام هي. في تاريخ المنتخبات الافريقيه. مشاركة كارثية بالارقام. انت اليوم 0 نقطه في الترتيب. اليوم اسوء خط دفاع، 12، قبلت 12 هدف، قبلت اربع اهداف. المنتخب الوحيد في المونديال هذايا قبلت اربع اهداف في ال10 دقائق الاولى، اثنين اليوم contre هولندا، بونتو contre السويد وبونتو contre اليابان. اليوم اكثر منتخب سجل ضد مرماه. اليوم اكثر منتخب عمل هفوات دفاعيه. اليوم في المرتبة 48. ارقام قياسية كارثية بالجملة للمنتخب هذا. شوف بربي، خاطر توا سمعنا الاخيان وجماهيرنا واولادنا اللي عايشين البر، فما التفاؤل به، اما التفاؤل بدون اصلاح جذري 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 للمنظومة هذه اللي قاعدة تسير في كره القدم راهو ما نهيش باش يقدموا. هاي يا خويا عندك championnat، بطوله تونسية تقريبا الاضعف بكل معناتها بكل اخطائها الكثيرة الكارثية وباخطاء التحكيم اللي فيها وبالفار اللي فيها وبالكره المفشوشه وبالبطوله الغمزه وانت ماشي. اليوم فشل في كاس العرب، coupe arabe فشلنا، Coupe d'Afrique فشلنا، Coupe du monde توا alors là الاسوء في تاريخ تونس. ايه، فاش نستناو؟ اليوم يكون عندكم الشجاعه، المكتب الجامعي هذايا باش يقدم الاستقالة نتاعو، لانه المكتب الجامعي هذايا عايشنا اسوء فترات المنتخب التونسي. واضح. تقول لي شنو، علاش ماشي للمكتب الجامعي؟ قال لك اللي صار في الليستا واللي صار في التحضيرات واللي صار في المكسيك واللي صار للمنتخب، وهذه حكيت على المنتخبات les jeunes. Donc الفشل شامل. Donc اليوم حبيبي اذا تحب تحسن، اول حاجة مشكلتنا واضحة ولات اليوم، مشكلة تونس هي تسييريه بالاساس. انا العشية حكيت قلت مشاكلنا هيكليه، تسييريه وماديه. هذوما معناتها اهم شيء. Bon، فيهم التكوين، فيهم les binationaux، فيهم بطوله محليه، فيهم كل شيء بالجزئيات. معناتها كي نبداو نتفرعوا في كل معناتها chapitre تو نوصلوا للحاجات هذوما. اما اليوم شوف. راهو المسؤولين اللي قاعدين يسيروا في كره القدم التونسية، مع كامل احتراماتي للاشخاص، انا ما نجبدش اشخاص، اما واضح اليوم الناس اللي قاعدة تسير ما هماش في قيمة انهم يسيروا مكتب جامعي. المسؤوليه. مكتب جامعي. الناس هذوما لازم تكون عندهم الشجاعة يقولوا رانا فشلنا، رانا ما نجمناش، راهو المنتخب. الناس راهم مازالوا يتغشوا كيفاش لا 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 لا، شوف، راهو اللي فشل. راهو بعد اللي صار الكل مازالوا يتغشوا. احتراما للبلاد هذه واحتراما لل drapeau هذا واحتراما للجماهير وللشعب التونسي، قدموا استقالتكم. راهو شوف، راهو اللي يفشل عن طواعيه وحده وحده، c'est pas la peine تو في les plateaux والا في الميديا والا في les réseaux sociaux الناس تقول لكم استقيلوا ولا مشيوا على روحكم. وحدكم وحدكم خويا، راهو سيرتوا، حاولتوا، اجتهدتوا، بارك الله فيك، ما نجحتوش، خليوا مش على غيركم، خلي الناس تجتهد. فما راهو عندنا الكفاءات، عندنا الناس اللي تعرف تسير. bon، malheureusement احنا المشكل الكبير ولا مشكل تسييري، ما عادش عندنا المسؤولين الدمادم malheureusement. مشاو من اللي مشى حموده بن عمار، من اللي مشى ما عادش شيبوب، لطفي عبد الناظر، كيف كيف كمال يدير، برشا مسؤولين، عثمان جنيع، برشا مسؤولين كانوا دمادم، كانوا عندنا، لو كان عندنا منهم تو. شريف بالامين يرحمه. شريف بالامين الله يرحمه، برشا، ما حبيش نسمي حتى سي عزيز بن عبد الله، برشا راهو كانوا موجودين تو راهو كان حالنا خير برشا وكان رانا نشوفوا منتخب خير برشا وكوره خير برشا. بلا شو معناها ما ثماش موجودين؟ هما بعاد بعاد بعاد، écarté وهم ولا هما écarté و روحهم؟ الدور العقلية نتاع الكره في تونس اللي تغيرت، راهي ولت فيها برشا تسمسير، ولات العباد تخمم في جيوبها قبل مصلحة الكره في تونس. احنا شوف، رانا من غير ما نكذب على بعضنا، احنا بعد كل خيبه نقولوا لا بد من المحاسبة ولا بد من الاصلاح، ويلبسها l'entraîneur ويخرجوا من بعض. احنا انت تو تعيش في تونس في بطوله من اسوء البطولات في الافريق، ما نحكيش راني حتى في العرب، راهم قطر والسعودية والامارات طاروا بينا. انت اليوم في بطوله فيها ملعب وحيد homologué وملعب وحيد تلعب فيه les équipes نتاعنا معناتها في الكاف وفي ال Champions League، يلعب فيه المنتخب الوطني التونسي. انت اليوم ما زلت في بطوله تلعب بجمهور نتاع فريق مضيف كهو. انت اليوم في بطوله ما عاد فيها نزاهة تحكيميه، ولت معناتها لا، شوف، لا عندنا arbitrage لا في الافريق لا في العالم، لا juge لا في الفار لا حتى شيء، كلها تفسخت. معناتها ما عادش فما نزاهه، ما عادش فما حياد، ما عادش فما نزاهه، ما عادش فما حياد. مسؤولين في الجمعيات ولات تخدم الاغلبية نتاعها سمساره اكثر من تخدم في الجمعيات نتاعها. اليوم ولا انا نعم فما المسؤولين في تونس كاملة في الجمعيات يخدموا سمساره باش يجيبوا الفلوس باش يبيعوا جواراتهم. اليوم انت تجي تشوف الجمعيات كلها فالسه، الجمعيات كلها الخطايا هابطة عليها، الجمعيات كلها ممنوعة من الانتداب. اليوم ملاعبيه تحترف في اضعف البطولات العربية خاطر يلوجوا في الفلوس. لهنا يصنع لك مثال شهرية 10 ملايين، راهو باش يقلبوه في 6 و7 شهور. هذه راهي ما خباها ولا حتى حد، راهو حقيقة صايرة. انت تو تحكيمنا في الدرك الاسفل، راهو ما عادش فما حياد، ما عادش فما حتى شيء، اللي خلت صوره التحكيم التونسي سيئه جدا. قعدوا نشوفوا الحكام اللي يزفروا في المسابقات الافريقية في الماتشات الكبار، يعطوهم كانك الماتش في الجابون ولا دراوي ما يتفرج فيها. المكسيكيه اليوم. احسن من ال arbitrage الموجودين في تونس. لاعبيه تجي فيهم l'équipe nationale المتعاقدين مع دكه البدلاء في اضعف البطولات الاوروبيه، وانت تجيبهم لهنا يولونا نجوم، يولونا رانا نحن اللي علمناكم، رانا نحن جايين لهنا متكبرين. وانا قلتها من بعد ماتش بلجيكا، قلتها لهنا في البلاصة هذه، قلت راهم باش يعملوا مشاركة سيئه ومن صبري اللموشي للاعبين باش ياخذوا الطيارة من امريكا والناس كل تمشي تصيف ويروحوا لنا كانك الاربعة خمسة توانسة مساكن اللي يلعبوا لهنا، هما كلهم توانسة اللي يلعبوا في البطولة التونسيه، باش يجوا لهنا يطلوا على النقد وكل ما فماش، كلها باش تروح، باش يروح لك للدنمارك ولا باش يمشي لفرنسا ولا باش يمشي لالمانيا ولا باش يمشي صح contrat برا. لهنا باش يقعد مسكين هاك الملاعب اللي يلعب في بطوله تونس الضعيفة جدا، باش يجي يتحمل هو لهنا، باش يعرضوه العباد، باش يسبوه المسؤولين à savoir. والله اللاعبين المحليين الاقل فضايح. سامحني قال سامحني. شوف، المسؤولين اللي باش يقعد غادي في امريكا باش يكمل كاس العالم، اللي باش يمشي باش يخبي وجهه période ويرجع بعد يحكم، نفس الوجوه ونفس الجورات اللي باش يشوفها في تصفيات كاس افريقيا في شهر 9 باش تلقاهم هما بيدهم مادين هنا وجوههم. تكوين عاد حدث ولا حرج، ما عادش عندنا تكوين جمله. احنا تو نتريناو، تلقى les équipes الكل من l'équipe الكبيرة ل l'équipe الصغيره، ترينا les catégories الكل من l'école لل espoirs كلها في ملعب واحد. تبدا 6 نتاع العشية في الظلام، كلها تقسم شطر terrain ويتريناو هيك، وانت تحب تكون جولات ما تكونش، ما عندكش ملاعبيه لهنا. donc راهي مسؤولية كامله، راهي صوره الرياضة التونسية كلها في الحضيض. المشاركة هذه ما تخبي لنا حتى شيء، توري فينا في صوره كره القدم التونسية اللي هي من سيء هذه زادت كشفت واقع. زادت كشفت الناس كل. donc توا اللي عنده حاجة ماذا به يحكيها وظهرها، والناس الكل فشلت من الاطار الفني اللي جابه صبري لموشه، كروح على روحه، خذا فليساته وغير وجهه وغادي، وتو يخرج بعد يمشي يبدا يحكي انا ظلموني وانا مظلوم وانا عملت. ولده مشى صيف واعتدى على محب ونساتها العباد، وجا رونار سكتونا به. ورونار اليوم يعطيه الصحه، انا بالنسبة لي اللي قبل المهمة وجاء يعرف اللي effectif ضعيف جدا. اللاعبيه هزوا 10 زايدين ما لعبوش جمله، ما شفناهمش حتى على البنك. يجي يشوف لك تحية العلم، يشوفه يوري وجهه، يجيب اللي هو متحمس وبعد يمشي على روحه. شوف، الكل تو تضرب على مصالحها. الشعب والزوالي والمسكين والناس اللي تحب البلاد هما اللي حسوا بها، هما اللي حسوا بالقهره. العباد اللي عايشه برا، انت اللي جيت تشوفهم اللي يستفادوا ويتفرجوا في المنتخب نتاعهم، العباد اللي عايشه برا في امريكا وفي قطر وفي فرنسا وفي المانيا، في الدول الخارجيه، راهو باش يولي حاسم وقت اللي يخرج من المريول تاع l'équipe nationale، يقولوا يا ابو 5 يا ابو 4 يا ابو 3، اضعف المنتخبات ما كلاتش كيفنا. malheureusement اليوم لازمتنا نقتنعوا اللي راهي كره القدم التونسية من سيء الى اسوء. اذا كان باش نقعدوا ديما في نفس اللبانه، لازم المحاسبة ولازم واحد يقول لك نقعدوا. لازم. ويجي العباد تتبحر ويجي يقعد لك في بيرو ويعمل comme si انا باش نعملوا التقرير. اما تقرير، شكون يشوف التقرير في المنظمه؟ وري التقرير. اجا انت اليوم رئيس جامعه، اجا اقعد في بلاتو، صرح العباد: رانا غلطنا في هذه وغلطنا في هذه وغلطنا في هذه، ورانا جبنا هذا عن طريق هذا، وتو الناس كلها معناتها تبين. ما يتكلمش رئيس الجامعه، ما يتكلمش. ما يتكلمش خاطر الله غالب، معناتها الله اعلم شكون اللي يحكم، احنا ما نعرفوش عن شكون يحكم. احنا كي تونس. محمد علي، لا لا لا. محمد علي، ما تحكي حتى. المنتخب التونسي فشل فشل ذريع، ونعاودوها، قلناها قبل ونعاودوها، ولنا منعوتين باسبوع في العالم، اضعف منتخب. هذايا قدور مسؤولية بدرجة اولى المكتب الجامعي، وبدرجه ثانية صبري اللموشي، باش نبداو واضحين في المشاركة هذه. بجاه ربي، صبري اللموشي. لا لا. صفحة تطوير. لا لا. صفحة تطوير. صفحة تطوير. مسؤول، شكون اللي عمل؟ سامحني، صبري اللموشي شوية كانوا تو باهي، وكانوا صبري اللموشي تو، خاطر ينجم يكون راهو pare-chocs باش يرميو عليه الفشل نتاعهم الناس الكل. صبري اللموشي واحنا ما كناش هكا، و malheureusement صبري اللموشي وفرضته علينا الوزارة و ainsi de suite وكذا، وصبري اللموشي ولا pare-chocs. لكن المشكلة اعمق برشا من صبري اللموشي. صبري، باهي، علاش؟ شكون جابوا صبري اللموشي؟ المسؤول جابوا، المسؤول، متفاهمين متفاهمين.